السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. فيديو اللي غادي نخدم معكم فيه واحد الاكزامان. هاد الاكزامان رقم واحد ديال لا ميكرو ايكونومي ديال السمستر 1. اكزامان غيكون سو فورم دو كي سي ام باش تعرفوا كيفاش ممكن ان نجاوبوا على لي زيكزامان ديال لي كي سي ام ولا ميثودولوجي باش كنخدموا في الكي سي ام. دونك على بركة الله نبداو بهذا الاكزامان رقم واحد، وان شاء الله غنخدم معكم دي زيكزامان اخرين اللي غيكونوا سوا كي سي ام سوا اكزام كلاسيك. دونك هاد الاكزامان نبداو بالكيستيون نيميرو 1. كيستيون نيميرو 1 كيقول لا ميكرو ايكونومي s'intéresse à l'étude de quoi. عطاونا اربعه لي ريبونس A B C D de l'activité économique dans sa globalité, de l'activité économique à un niveau médian tel que l'économie d'une région, C, du comportement des agents économiques individuels face aux problèmes de la rareté des ressources, des structures du marché et de la formation de prix. Pour ce examen, l'examen il peut y avoir une ou plusieurs réponses juste. يعني تقدر تكون جواب واحد ولا اكثر. يعني ماشي غير ريبونس واحد صافي ونزيد، راه ممكن يكونوا جوج وممكن يكونوا ثلاثه. دوك هنا لا ميكرو ايكونومي. شنو هو لا ميكرو ايكونومي؟ واش هو دو لاكتيفيتي ايكونوميك دو سا جلوباليتي؟ خطا، هذا لا ماكرو ايكونومي. واش هو دو لاكتيفيتي ايكونوميك ان نيفو دو؟ خطا، هذا لا ميزو ايكونومي. دي كومبورتمون دي اجون ايكونوميك انديفيديوال. دونك هذا راه صحيح، ها هو هذا جوست. دونك سي صحيحه. هي اوسي دي ستركتور دو مارشي اي دو لا فورماسيون دو بري، حتى هي صحيحه. باسكو لا ميكرو ايكونومي هو l'étude du comportement individuel des agents économiques tels que la production et la consommation, les structures de marché et la formation de prix. Donc c'est D. Question numéro 2. L'analyse cardinale de l'utilité est basée. L'analyse cardinale. شنو هو la base ديال l'analyse cardinale? A. L'hypothèse de mesurabilité de l'utilité, le classement des biens par ordre de préférence du consommateur, l'hypothèse que les biens sont indépendants, l'hypothèse que les biens sont dépendants. Donc هنايا الجواب صحيح. أول حاجة A صحيحة، parce que في l'analyse cardinale on estime que l'utilité est misérable. Donc هذا صحيحة. Le classement des biens par ordre de préférence de consommateur خطأ، هذا راه l'analyse ordinaire واللي كنديرو فيه les préférences de consommateur. C'est l'hypothèse que les biens sont indépendants. Bien sûr sont هذا صحيحة. علاش؟ لأنه في الأناليز كاردينال توجور كيعطونا طابلو كيعطونا ليتيليتي توتال ديال اكس بوحدها وتيليتي توتال ديال ايكغيك بوحدها. يعني ما كيجمعوش ليا لي دو بيان في ايتيليتي وحده. هذا في الاناليز كاردينال كيعطونا الطابلو، راه كيعطونا ليتيليتي القيم ديال ليتيليتي توتال ديال اكس بوحدها وليتيليتي توتال ديال ايكغيك بوحدها. باغ كونطخ في الاناليز اوردينال كيعطونا فونكسيون كيقول لنا اي كتساوي اف لي اكس ايكغيك. يعني ان لي دو بيان تيكون عندهم نفس ليتيليتي، لي دو بيان كيكون عندهم نفس ليتيليتي. دونك الجواب الصحيح هو A et B. Pour la question numéro 3, la loi de l'utilité marginale décroissante stipule que lorsque la consommation d'un bien augmente, le supplément d'utilité correspond diminue. Lorsque la consommation d'un bien augmente, le supplément d'utilité correspond sera nul. Lorsque la consommation d'un bien augmente, le supplément de l'utilité correspond augmente. Lorsque la consommation d'un bien augmente, le supplément d'utilité correspond est stable. هذا la loi d'utilité marginale décroissante. شنو كيقول هذه اللوا؟ تقول لك بأن les utilités marginales procurées par la consommation d'un unité supplémentaire d'un bien X diminuent progressivement et devient nul au point de satuité. دونك يعني هنا هذا الكونسوماتور كيزيد في لا كونسوماسيون هذا هو مثلا. دونك هنا لا كونتيتي دو اكس وهنا ليتيليتي هو كيزيد في لا كونسوماسيون، هو كيزيد في لا كونسوماسيون وليتيليتي مارجينال كتنقص حتى واحد الوقت كتكون نيل. دونك يعني lorsque la consommation d'un bien augmente ملي كتزيد لا كونسوماسيون لو سيبليمون ديتيليتي ديميني. دونك هذه صحيحه. Lorsque la consommation d'un bien augmente, le supplément d'utilité sera nul. يعني راه غتقدر تكون نيل، ها هي كتكون نيل حتى هي صحيحه. او بور سي اي دي راهم خطا. دابا نشوفوا كيستيون نيميرو 4.
Si le consommateur, si le consommateur est en dessous de sa droite budgétaire et non sur cette droite, si que il ne dépense pas de son revenu, il dépense de son revenu, il se peut qu'il dépense ou ne dépense pas tout son revenu et les situations d'équilibre. Donc, il a la droite du budget. La droite du budget هذا هو. قال لك هنا est en dessous de cette droite et non cette droite. يعني هو كاين تحت هذه النقطة مثلا، هذه النقطة. ملي كيكون الكونسوماتور تحت ديال هاد الدروات هادي، يعني في هاد المساحة هادي، هاد لا فاز هادي. واش elle ne dépense pas dans son revenu لأنها في هاد المساحة هادي إلا شدينا إكس بي دو إكس زائد إكغيك بي دو إكغيك غنلقاوها اش؟ غنلقاوها أصغر من لو غوفوني، يعني راه ما كيستهلكش لو غوفوني ديالو كلشي. دونك الأ راه صحيحة elle ne dépense pas dans son revenu، يعني ما كيستهلكش لو غوفوني ديالو، كيشري واحد لي كونتيتي ديال إكس و إكغيك اللي كتكون اقل من لو ريفوني ديالي، يعني ما كيستهلكش ريفوني. دونك بي il dépense tout son خطا et se peut qu'il dépense ou ne dépense pas tout son revenu خطا، لانه لو كان قال لي مثلا هنايا فهذا ممكن ندخلها. دونك هي لا صحيحه صافي. دونك هنايا كيسيون نيميرو 5 soit la fonction d'utilité suivante u كتساوي f لx y تساوي x أس 0.5 y. cette fonction est non homogène de degré k1 k تساوي 1 homogène de degré k تساوي 1.5. aucun de ces réponses. هنايا ملي كيعطيكم ديما لا فونكسيون تتكتب على شكل لا فونكسيون دو كوب دو غلاس، كيعطيكم فونكسيون على هذا الشكل هذا اي كتساوي ا اكس اس واحد الالفا و ايغريك اس واحد البيتا. هاد لا فونكسيون راه توجور اوموجين، راه ديما كتكون اوموجين. هاد لي فونكسيون على هاد الشكل هذا راه ا هو واحد ما بينش، الفا هي 0.5 وبيتا هو واحد. دونك ديما كيعطيكم فونكسيون على هاد الشكل راه كتكون اوموجين، هي ديريكتومون هي اوموجين. وكيفاش كنعرف الديغري دو لوموجينيتي ديالها؟ كنشد الفا زائد بيتا. دونك في هاد لوكا الفا هو 0.5 و بيتا هي واحد، دونك كتساوي 1.5. دونك يعني الجواب الصحيح هو سي، يعني هاد الفونكسيون اوموجين. علاش؟ لانها فونكسيون دو كوب دو غلاس والديغري دوموجينيتي هو الفا زائد بيتا ها 1.5. دونك هنا كنعرفوا لوموجينيتي. هنا في الكي سي ام ديما خاصكم تحاولوا تكونوا اذكياء، ما تبقاش تستهلكوا الوقت في ديروا العلاقات وديروا التمرين، شوفوا غير شي حاجه اللي واحد الكالكول اللي بسيط. دونك هنا في هاد الكيسيون نيميرو 6 supposons qu'un consommateur a un niveau d'utilité est 0 égale à 50. Quelle est l'équation de la courbe d'indifférence de ce consommateur؟ يعني نحدوا l'équation de la courbe d'indifférence. toujours ملي كيقول لي déterminer l'équation de la courbe d'indifférence كيعطينا واحد النيفو ديوتيليتي، يعني ان هاد راه نفس هاد لا فونكسيون هادي بقينا خدامين فيها اكس تساوي 5 ايكغيك، يعني ان هاد 50 اللي عطاوني راه كتساوي اكس او 0.5 ايكغيك. toujours l'équation de la courbe d'indifférence كتكون y par rapport à x، يعني غندير y دونك 50 غتكون مقسومه على x او 0.5. دونك هذه هي ليكواسيون. دونك فين هو الجواب الصحيح؟ هو ها هي 50 على x او 0.5. دونك الجواب الصحيح هو D. Question numéro 7. Supposons maintenant que le consommateur dispose d'un revenu de 180 dirhams. Les prix sont également supposés fixés à P de X égale à 20, P de Y égale à 10. Calculer les quantités du bien X et du bien Y consommés à l'optimum. Donc, هنايا غنخدموا l'équilibre de consommateur. أول حاجة هذا بروغرام دو ماكسيميزاسيون. علاش؟ لأنه عطاني الغوفوني كيساوي 180. دونك هنايا أنا ماشي نجي نخدم بلا ميثود دو تي ام اس، خصني نخدم بلا ميثود دو لاغرانج. علاش؟ لان كاين واحد الكيسيون نيميرو 9 فين نحسبوا لا ملتيبليكاتور دو لاغرانج، يعني خصني نشوف ديما لي كيسيون اللي جاي من بعد، ماشي غير نجي نخدم بلا ميثود دو تي ام اس وما نشوفش انه طالبين لنا لاغرانج ونصدق مصيد نعاود عاوتاني نديرها. نو، خاصني نحسب
شوف لي كيستيون اللي جايين من بعد. دونك هنا عندنا واحد الكيستيون فيه لاغرانج، دونك غنخدم بلا ميثود دو لاغرانج. دونك غنخدموا هذا الاكزرسيس هذا. قلنا لي بري لو ريفوني كيساوي 180 بي دو اكس ايكال 20 اي بي دو ايكغيك ايكال 10. دونك الفونكسيون اللي غنخدموا عليها هي هاد الفونكسيون هادي نيت اللي عندنا في الاول اكس اس 5 ايكغيك. نخدموا بلا ميثود دو لاغرانج. دونك هنا ندير لكم ديال هذا. دونك قال لي خدم بلا ميثود نخدموا الماكسيميزاسيون. دونك لا فونكسيون دو لاغرانج غتكون هي اكس ايكغيك لامدا كتساوي الفونكسيون اوبجيكتيف اللي هي اكس اس 0.5 ايكغيك زائد لامدا. عندنا ار هي 180 ناقص بي دو اكس هي 20 دونك 20 اكس ناقص 10 ايكغيك. دونك كونديسيون دو بروميير اوردر نديرو كونديسيون دو بروميير اوردر. دونك البريم لي اكس ايكال 0 البريم لي ايكغيك ايكال 0 البريم لي لامدا ايكال 0. دونك غنحسبوا الاشتقاق. دونك اشتقاق هنا انت نشتقوا بداله اكس. الا اشتقينا هذه اكس هي 0.5 اكس اس ناقص 0.5 ايكغيك غيبقى كونستون. دونك ايكغيك هادشي راه ديجا شرحتو لكم، خدمت لكم تي ام اس داكشي، راه غير دابا تنطبق. دابا نشتقوا هادي، دابا عاد نشروا هادي. الا نشرناها تعطينا 180 لامدا ناقص 20 اكس لامدا ناقص 10 ايكغيك لامدا. نشرت هذه نشتقها دابا 180 لامدا 0 ناقص 20 لامدا اكس هي ناقص، دونك ناقص 20 لامدا دونك هذه 0. دونك هو الاشتقاق بداله اكس. الاشتقاق دابا بداله ايكغيك. الاشتقاق ديال ايكغيك هو واحد، دونك بقات لي اكس اس 0.5 اشتقوا بداله هذه بداله ايكغيك. دونك عفوا بداله ايكغيك 180 لامدا 0 لان ما كاينش ايكغيك ناقص 20 اكس لامدا 0 حيت ما كاينش ايكغيك ناقص 10 ايكغيك لامدا ايكغيك واحد دونك بقات لي ناقص 10 لامدا دونك ايكال 0. وبدالة لامدا ديما هو لا فونكسيون اوبجي او كونترات اللي كاينه بين قوسين 180 ناقص 20 اكس ناقص 10 ايكغيك كتساوي 0. دونك غنجبدو القيمه ديال لامدا كيلات. لامدا في الاول اللي هي 0.5 اكس اس ناقص 0.5 على 20. ولامدا في الثاني هي اكس اس 0.5 على 10. انفان هذيك الاخرى نكتب على شكل لو كونتران بيجيتير 180 كيساوي 20 اكس زائد 10 ايكغيك. دونك هنايا غادي نسموها 1 2 et 3. Donc de 1 et 2 on a اش كنلاحظوا لامدا كتساوي لامدا يعني 0.5 اكس اس ناقص 0.5 عفوا هنا واحد ايكغيك نسيت ما درتوش ايكغيك مقسومه على 20 كتساوي اكس اس 0.5 على 10. دونك من هذه ممكن نستنتجوا ان دونك هذا نجيبوا لها الطرف هذا الطرف الاخر يعني ان 0.5 اكس اس ناقص 0.5 ايكغيك على 20 كتساوي عفوا على اكس اس 0.5 كتساوي 20 لا 10. هذه اكس اس 0.5. دونك هنا شنو غنديرو غننزلو هاد اكس هنا الا نزلتو دونك غيبقى ليا 0.5 ايكغيك وهاد اكس غيبقى اكس اس 0.5 الاول اللي كان. دابا هاد اكس اس ناقص 0.5 نزلتها للمقام غتغير الاشاره ديال الاس غتولي اكس اس 0.5
5 تساوي ليا 20 على إكغيك. دونك امبليك اش هادي راه هي اكس 0.5 زائد 0.5 هي 1. دونك 0.5 إكغيك على اكس. دونك هادي عفوا هادي 10. 20 على 10 20 على 10 راه كتساوي 2. دونك من خلال هادي الا بسطنا غنلقاو ان دونك غندير جوج داء الوسط جوج الطرفين، يعني ان 2.5 إكغيك كتساوي 2 اكس. حنا بغينا إكغيك، يعني إكغيك كتساوي 2 على 0.5 كتساوي 2 على 0.5 و 2 على 0.5 هي 4. دونك 4 اكس. دونك إكغيك كتساوي 4 اكس. دونك شنو كنديرو؟ كنعوضو هاد 4 اكس هنايا. دونك 180 غتساوي لنا 20 اكس. دونك بلاصه إكغيك غنديرو 4. دونك 10 في 4 مضروبه في 4 اكس بلاصه إكغيك. دونك غنديرو هادي. دونك يعني ان 180 دونك 4 في 10 4 في 10 هي 40 زائد دونك هي 20. دونك 180 كتساوي 20 اكس. 180 كتساوي 20. دونك اكس اطوال غتساوي 180 عفوا هادي راه ماشي هادي راه 60 اكس نغلط درت 60. دونك لان 20 زائد 40 هذه هي 60 اكس. دونك 180 على 60. دونك اكس اطوال 180 على 60 هي 3. دونك باش نجبد إكغيك اطوال حنا عندنا إكغيك تساوي 4 اكس. دونك 4 3. دونك يعني ان اكس اطوال غتساوي لنا 3 و إكغيك اطوال غتساوي لنا 4 في هي 12. دونك غنمشيو دابا الاختيارات نشوفوا اللي فيها اكس كتساوي 12 و إكغيك كتساوي اكس كتساوي 3 و إكغيك كتساوي 12. دونك هنايا خطا. دونك ها هي اكس كتساوي 3 و إكغيك كتساوي 12. دونك هذا هو الجواب الصحيح. ها هو جبدناه اكس كتساوي 3 و إكغيك كتساوي 12. دابا نمشيو ننتقلوا لكيسيون نيميرو 2. كيسيون عفوا 8. كيسيون 8 قال لك ديدوير لا فالور دو ليتيليتي ماكسيمال. ليتيليتي ماكسيمال سهله. غنشدوا لا فونكسيون ديتيليتي اللي عطاونا ها هي هادي ونعوضوا اكس بداكشي اللي لقينا و إكغيك بداكشي اللي لقينا. يعني غنحسبوها باش نحسبوا اي ماكس كتساوي غنشدوا اكس و 0.5. اكس لقينا فيها 3 دونك 3 و 0.5 غنضربوها في إكغيك 12 ونشوفوا شحال كتساوي. دونك الا جينا حسبناها تخرج لنا 20.78. دونك الجواب الصحيح هو هذا سي. هي اللي فيها 20.7 هي الجواب الصحيح هو سي. دابا قال لك كالكيلي لا فالور دو مولتيبليكاتور دو لاغرانج لامدا. دونك حنا غنرجعوا داكشي اللي درنا في الاول. لامدا لقيناها كتساوي اما هذا ولا هذا واحد فيكم. المهم غنشدو مثلا هذا اما كتساوي 0.5 اكس اس ناقص 0.5 في إكغيك على 20 ولا كتساوي اكس اس 0.5 على 10. نشوف حنا السامبل اللي هذا فيه اكس. دونك هي كتساوي اكس اس 0.5 على 10. حنا اكس راه حسبناه. دونك لامدا اكس لقينا فيه 3 دونك 3 اس 0.5 على 10. دونك غنجيو نحسبوها. دونك حسبنا لامدا لقينا كتساوي 0.17. دونك غنجيو للاختيارات غنشوفوا فين هي 0.17 واش عطاها هي 0.17 كاينه في ا. دونك الجواب الصحيح هو ا. دونك غنمشيو لكيسيون نيميرو 10. كيسيون نيميرو 10 قال لك دو بيان بارفيتمون سبستيتيابل. شنو كيعني؟ Si le consommateur est disposé à substituer un bien à l'autre d'un taux constant, donc هذه صحيحة. هادو دو بيان بارفيتمون سبستيابل. دونك صحيحة كنخش عليها كمل. Le TMS est constant tout au long des courbes d'indifférence. هي صحيحة parfaitement substituable. La courbe d'indifférence se forme de L خطأ. صحيحاش. نكملو. Les courbes d'indifférence sont des droites linéaires et décroissantes. صحيحة. هي دو بيان parfaitement substituable. Les courbes d'indifférence يكونوا بحال هاد الشكل هكا. هادو دي droites linéaires décroissantes. Donc question numéro 11. Deux biens sont parfaitement complémentaires si ils sont toujours consommés ensemble
dans des proportions fixes جواب صحيح. هذا هو parfaitement complémentaire. يعني واحد كيكمل الاخر ديما كيتستعملوا dans des proportions fixes يستعملوا ensemble toujours. Le TMS est constant au long de courbes d'interférence خطأ. Les courbes d'interférence sont droite ligne décroissante خطأ داك ديال substituable. Donc les courbes d'interférence se forment de L. Oui صحيح. Parce que في le cas de bien parfaitement complémentaire les courbes d'interférence se forment de L بحال هكا. دابا نشوفوا question اخر. Supposons que la fonction de demande de bien x est donnée par celui qui x كتساوي r à la 3 p de x. Donnez la valeur de l'élasticité près direct du bien x. شحال كتساوي la fonction de près direct. Donc باش نحسبوا l'élasticité près direct, l'élasticité près direct اش كتساوي الاشتقاق ديال la demande de x bien sûr à le prix de x fois prix de x على la quantité. دونك هذه هي العلاقه باش كنحسبوها. دونك غنجي نحسب لكم هنا دونك باش يبان لكم مزيان. دونك élasticité près direct de x هي الاشتقاق ديال la demande de x par rapport à prix de x ضروبه في البري دو x على لا كونتيتي دو x. دونك هو يعني هذا شنو هو؟ هذا الاشتقاق هو اني كنشتق لا دوموند دو x بارابور ا x. هذه بارابور ا x. دونك لا دوموند دو x عطاه ليا هو r على 3 بي دو x. هذا غنشتقو بدلاله بي دو x مضروبه بي دو x على لا دوموند دو x. لا دوموند دو x هو r على 3 بي دو x. دونك غنجي نحسب الاشتقاق. نشتقو بدالة بي دو x. كنشتق هاد بي دو x الاشتقاق ديالها هي ناقص r على 3 بي دو x أس 2. سي راه معروف راه ديجا شرحته في الفيديو. دونك شنو غنديرو؟ هاد 3 بي دو اكس غتطلع الفوق. الا طلعت الفوق غتولي 3 بي دو اكس او كاري على ار. دونك شنو يكون؟ غنختزلو ار مع ار و 3 بي دو اكس مع 3 بي دو اكس. دونك غتبقى ليا كتساوي ليا ناقص 1. دونك خرجت لنا ناقص 1. دونك هنايا هو قال لك القيمه المطلقه ناقص 1. القيمه المطلقه هي 1. دونك لقينا حنايا هذه كتساوي 1 ناقص 1. الاستيسي بري كتساوي ناقص 1. دونك يعني ان القيمه المطلقه غتساوي لنا 1. دونك الجواب الصحيح هو دي. هو الجواب الصحيح. Question numéro 13. Donnez la valeur d'élasticité revenue. Donnez la valeur d'élasticité revenue. نفس لا ميثود ولكن غنخدموا دابا بالاستيسيتي ريفوني. نفس الطريقه باش خدمنا. دونك الاستيسيتي ريفوني اش كتساوي؟ هي الاشتقاق ديال لا فونكسيون دو لا دوموند بارابور او ريفوني. في لو ريفوني على لا فونكسيون دو لا دوموند. دونك الاستيسيتي ريفوني دونك يعني كنشتقوا لا فونكسيون دو لا دوموند اللي هي ار على 3 بي دو اكس الاشتقاق ديالها بارابور اش او ريفوني. سنشتقوا بدلاله الريفوني في الريفوني على ار على 3 بي دي اكس. دونك اش كتساوي هذه؟ الا جينا اشتقيناها بدلاله ار هنا في البسط. دونك ار واحد الاشتقاق ديال ار واحد على 3 بي دو اكس. دونك هاد ار غتختزل مع ار مشات وهاد 3 بي دي اكس غتطلع الفوق. دونك هي 3 بي دو اكس. دونك 3 بي دو اكس غتمشي مع 3 بي دو اكس يبقى ليا الاستيك ريفوني كيساوي 1. دونك غنشوفوا واش دونك كتساوي 1. دونك ها هو يعني الجواب صح هو دي. خرجتنا فيها 1. دونك question numéro 14. La zone des choix possibles de consommateurs est définie par les choix possibles. هو في لا droite du budget les choix possibles هما هادو. هما دوك النقط اللي كاين تام ولا دغوات واللي كاين تحت منه هنا. يعني حتى النقط اللي كاين تام ولا دغوات. دونك ا اكس بي دو اكس زائد y بي دو ار كتساوي ار. هي هذه ممكن حيت il dépense tout la totalité de son revenu et pour acheter les quantités. هذا صحيح حيت النقط اللي كاين تام لهذا
كيحققوا ان اكس بي دو اكس زائد y بي دو كتساوي ار. صحيح اكس بي دو اكس زائد y اكبر من الغوفيني. خطا. هذيك يعني اكبر من الغوفيني يعني النقطه كتكون هنا. هذه ماشي في لي سوا بوسيبل. سي اكس بي دو اكس زائد y بي y اصغر من ار يعني النقطه كتكون هنا تحت لا دغوات. دونك ممكن نشريها. صحيح. انفان هذه اصغر من او تساوي. اصغر من تساوي راه جا مع هذا وجا مع هذا دونك هي صحيحه. Donc, question numéro 15. Dans un programme de maximisation, le multiplicateur de Lagrange lambda signifie programme de maximisation. La valeur dont s'accroît l'utilité si le revenu augmente d'une seule unité monétaire. هذه صحيحة. programme de maximisation. Donc, جواب صحيح. في programme de maximisation, le multiplicateur de Lagrange هو ديك القيمة باش تزاد l'utilité إلا زدنا الريفوني بواحد الدرهم ولا بواحد الانيتي. l'utilité marginale de revenu. صحيح. هذا الديفينيسيون ديالو. لأن البروغرام دو ماكسيميزاسيون المultiplicateur de Lagrange هو l'utilité marginale de revenu. La valeur dont se croit le revenu si l'utilité augmente de unité راه العكس ديال هذه. خطأ ديال البروغرام دو مينيميزاسيون. هذه خاصة بمينيميزاسيون. لو revenu marginal d'utilité هذه خاصة بمينيميزاسيون. دونك هذوك يعني A و B هما صح. Question numéro 6. La courbe de consommation revenu, تعريف ديالو. Et la courbe qui joint l'ensemble des points d'équilibre successifs lorsque le revenu change et les prix relatifs restent constants. جواب صحيح. هذا هو الديفينيسيون ديالو. لا كورب واش هو لا كورب دينجل؟ نو ماشي لا كورب دينجل. لأن لا كورب دينجل هو عنده علاقة الكونتيتي مع لو ريفوني. أما لا كورب دو كونسوماسيون ريفوني كيكون فيه إكس و إكغيك. La courbe qui joint l'ensemble des points d'équilibre successifs lorsque le prix relatif change, il reste donc rata. Aucun des réponses donc rata. Donc, on chauffe les questions. Les question numéro 17. Si l'élasticité prix croisé de la demande de bien X par rapport au prix du bien Y est négative, alors les deux biens X et Y sont complémentaires. علاش؟ لأن إذا كان prix croisé de la demande ديال واحد البيان X par rapport à Y négatif كتكون سالبه، يعني الا تزاد البري دو اكس لا كونتيتي دو ايغريك كتنقص. علاش كتنقص؟ لان لي دو بيان سون كومبليمونتير. هذاك البيان ما يمكنش لانك ما يمكنش تستهلك اكس بلا ايغريك. تزاد الثمن ديال ايغريك دونك انت راه تزاد الثمن ديال اكس دونك اوتوماتيكمون راه ما تقدرش انك تشري اكس دونك كتنقص في لا كونتيتي ديال ايغريك. لان دو بيان سون بارفيتمون كومبليمونتير. لو كان لقيناها بوزيتيف يعني سبستيتيابل، يعني انت تزاد الثمن ديال ايغريك مشيتي عوضتيه باكس. Si l'élasticité revenu d'un bien X est supérieure à 1, donc les biens de X sont de biens supérieurs. C'est ça. Ou l'X, les un supérieur, on a l'X. Donc, je vais pas. Si l'élasticité près directe d'un bien en valeur absolue est compris entre 0 et 1, on dit que la demande est محصورة بين 0 و 1. نقول أن la demande est inélastique. Rigide, il a كان كتساوي 0. هذا rigide, donc il a كانت l'élasticité محصورة بين 0 و 1 كنقولوا انلاستيك. الا كانت الاستيسيتي دونك القيمه المطلقه ديالها بيان سور، لكن القيمه المطلقه كتساوي 0 ريجيد. الا كانت الاستيك، الا كانت القيمه المطلقه كتكون اكبر من 1. انفان الاستيسيتي انيتير الا كان القيمه المطلقه كتساوي 1. هنا قال لك محصوره بين 0 و 1 دونك اوتوماتيكمون انلاستيك. اخر كيسيون. La courbe d'Engel traduit une relation croissante et positive entre le revenu du consommateur et sa demande pour un bien. Une relation décroissante et positive entre le revenu du consommateur et sa demande pour un bien. Une relation décroissante et négative entre le revenu du consommateur et sa demande pour un bien. Aucune de ces réponses. أول حاجة la courbe d'Engel هو courbe croissante. يعني غناخدو غير داكشي اللي فيها croissant. décroissant ما تجيش تشدوها. La courbe d'Engel كيعني من كيتزاد لو ريفوني لا كونتيتي دو لا دوموند دان بيان كتزاد، لا دوموند دان بيان كتزاد. دونك هو يعني واحد الريلاسيون اللي هي بوزيتيف كروسونت اونتر لو ريفوني اي لا دوموند دان بيان. دونك ا ان ريلاسيون كروسونت اي بوزيتيف اونتر لو ريفوني كونسوماتور اي سا دوموند دان بيان. دونك الجواب صحيح. بي ان ريلاسيون ديكروسونت اي بوزيتيف هذه خطا، لانك هنا قال لك ديكروسونت. مي كيفاش حاجه تكون ديكروسونت بوزيتيف؟ امبوسيبل. décroissance est négative entre le revenu du consommateur حتى هذه لا. دونك الجواب الصحيح هو ا. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الكيس ام اللي درت لكم، عرفتوا الطريقه باش تقدروا تخدموا لي زيكزام ديال الكيس ام. ان شاء الله غنحاول اني نزيد لكم دي زيكزام اخرين
سوا فورم دو كي سي ام ولا فورم كلاسيك. نتبعوا معايا لاشين ديالي وان شاء الله غادي تستافدوا، ونتمنى التوفيق للجميع والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.